صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. راني طولت عليكم ومانيش partager على بالي، dommage، عندي شوي ظروف وكلش. راكم تعرفوا اليوتيوب بزاف يتعب وكلش ويحب بزاف الوقت، كيما تعرفوا مع الدار، مع المسؤوليه، مع الراجل، مع كلش، الله غالب. وهنا نقدر نقول لكم مرحبا بكم في الفيديو هذا المميز والبسيط. اليوم حبيت نشارك معكم ذكرى زواجنا الاول، هي مناسبة بزاف غالية علينا. وصح كنت شوية مريضه وكلش ودرت كلش في الدقيقة 90، بصح معليش، المهم مهم المشاركة. تابعونا لاكتشاف لحظاتنا السعيدة. وحضرت معاكم كيك البسيط اللي حبيت نخدمه وحدي في دقيقة 90، درتو في اخر دقيقة و parce que كنت شوية مريضه كيما قلت لكم. ودوكا نبداو مع بعضنا نحضروا الكيك تاعنا، وما تنساوش الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باه يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بسم الله، نبداو مع بعضنا. هنا نبداو مع الجينواز تاعنا نوجدوها. هنا درت 5 بيضات. تحكموا البياض تاعكم ديروه في ال récipient تاعكم اللي راح تخلطوا فيها، والصفار تخليه من بعد كي تطلعوا البياض مع السكر تزيدوا الصفار بشوية. صح، هاي ليكم هنا الصفار درتو وحده والبياض درتو وحده. هنا تحطوا الصفار تاعكم à côté، من بعد كي يطلعوا البياض مع السكر تزيدوه بشوية. هنا هاني راح نبدا نزيد السكر تاعي. هنا درت 5 حبات بيض تساوي 5 مغارف سكر. تبعوا الفيديو دوك تفهموا. هاي ليكم voilà. شوفوا هنا كيف كان وكيف ولا. تشوفوا الخليط تاعكم يولي ابيض. هنا زدت له شوية برك وحبست. voilà شوفوا هنا كي تشوفوا الخليط تاعكم ولا هكا ابيض وكلش، تلقاوه déjà طلع تخلط البياض مليح مع السكر. تجيو تضيفوا الصفار تاعكم بشوية و même temps ال pétrin تاعكم ولا راكم تخلطوا، ما تحبسوش وخليوها تخلط. voilà هاي ليكم هنا كملت الخليط. شوفوا كيفاه ولا. هنا كلش راه مخلط السكر والبياض مع الصفار. هاوليكم كيفاه يكون الخليط تاعكم. voilà وهنايا راح نزيدو الفرينة تاعنا. انا هنا درت noir، ما كانتش عندي la vanille وانا ما نحبش بزاف ال noir، كنت حابة نديرها بيضة، وكي عاد ما عنديش la vanille زدت مغرف تويسكو، ما درتش كاكاو، درت كان عندي شوكولا تاع الحليب تويسكو، درت مغرف. ها voilà. وهنا استعملت الفرينة تاع السيم، هذه ديما نخدم بها هايلة. des fois نخدم بماما ثاني مليحة، بصح الاغلبية نخدم بسيم في كلش بزاف هايلة. هنا واش ديروا، درتو 5 حبات بيض تساوي 5 مغارف سكر تساوي 5 مغارف فرينه. وكي تكونوا هذه 5 مغارف فرينه كي تكونوا حابين la génoise تاعكم تكون بيضة، ما تزيدوش فيها كاكاو. انا هنا كي حبيت ندير كاكاو. هما 5 مغارف، تنقصي مغرف يوليو 4 مغارف فرينه plus مغرف كاكاو، اسمها 5. المغرف الخامسة ديريها كاكاو ماشي فرينه. وما تنساوش وحده paquet خميره كيميائية تاع الحلويات هاي باينة. وما تنساوش تعقبوا الفرينة تاعكم على السيار، تسيروها. هذه هاي لازمه في الجينواز لازمه. وهنا هاي بعد ما صيرت الفرينة والكاكاو والخميره، وهنا تحكموا ال fouet تاعكم وتخدموا بالطريقة هذه اللي حنوريها لكم. voilà هاي ليكم. لازم تخدموا في الجينواز بهذه الطريقة، من التحت وتطلعوا، من التحت وتطلعوا. voilà حتى يتخلط لكم الخليط كامل، وما باش ما تقعد لكمش فيه هذوك الحبيبات ثاني، خلطوا bien. انا هنا كنت حاكمه التليفون ما لقيتش، كنت وحدي en plus ما لقيتش فاش نحط التليفون، راني شاده نصور و l'essentiel. دوك كي نكمل نوري لكم كيفاه ولا الخليط. وانا هنا درتها في ال cerceau هذا اللي كان عندي، القطر تاعو normalement 21 سنتيم. وهنا bien sûr لازم نستعملو papier cuisson تاع وافا، ما كانش كيفاه، لازم وافا حاضره ديما. هاي ليكم. voilà هنا راح تخدموا القطر التحتاني، نقصوه وحده، ومن بعد باش ديروا تاع الحواشي. هاي ليكم كيفاه درت انا هنا، عليتها بزاف وفي la fin ما طلعتليش بزاف parce que فتحت عليها. شوفوا هاي ليكم هنا كيفاه ولا الخليط تاع la génoise. دوك تشوفوا هنا هاني بعد ما درت ال papier cuisson في ال cerceau وحطيته في وهنا تكونوا déjà راكم شعلتوا ال four تاعكم، تكبوا الخليط تاعكم بواحد نص ساعة هكا بهذه الطريقة. انا فتحته بساعة ولا اكثر باش يسخن و la génoise تمتم طيب. هاوليكم هنا هذه هي الطريقة اللي قلت لكم ديروها. هنا نقصت شوية في papier cuisson وهكاك ومازال عالي بسيف باش درتو في ال four. و voilà وهنا بعد ما كملت directement دخلته لل four. وهنا كانت طابت لي الجينواز تاعي، وعلى شعره نسيتها وتحركت لي. صح ما طلعتليش bien كيما كنت حابتها، mais معليش. Parce que انا قلت لكم في هذا النهار كنت grave ميته مريضه، وشفت الزوج شغل كان يستنى في ندير له عفسه هكا surprise في الدار وكلش، وهو كان وجد كلش، يسمى شرا لي cadeau وكلش. ايا وحتى العشاء جابو من برا. هاي ليكم هنا انا نموت على les tacos، نموت وبزاف نحبو، ونحب ديما نخدمو في الدار ولا نشريه، l'essentiel ناكلو سوا تاع برا ولا تاع الدار. هنا بعد ما تعشينا وكلش جيت نطلع la chantilly تاعي باش نخدم الكيكه تاعي. هنا كنت قسمت الكيكه درتها على 3 les morceaux. هنا نبداو نكيلو la chantilly تاعنا باش نطلعوها. وهنا جاتني زوج كيسان شونتي، انا هنا طلعتها بالماء ما طلعتهاش بالحليب parce que كنت تعرفوا بلي الحليب ثمثم يفسد. عفوا. وهنا قبل ما نبدا نطلع شونتي رحت وجدت ال sirop تاعي اللي راح نسقي به la génoise تاعنا. هنا واش درت كاس سكر وكاس ونص ماء و l'arôme تاع ال fraise، وحطيتهم على النار. بعد ما غلى الماء هذاك وذاب السكر تحسبوا 10 دقائق وطفيو. وهنا هاي ليكم la chantilly تاعنا بعد ما طلعتها، شوفوا كيفاه يكون القوام تاعها. وهنا تحطوها في الفريجيدار شوية قبل ما تبداو تخدموا، تحطوها في البراد تشد روحها شوية ومن بعد تعاودوا تخدموا بها. وهنا حكمت ال cerceau تاعي، درت له هنا sachet، ما كانش عندي الحوايج تاع les tartes اللي نخدم بيهم وكلش. وجبت la poche هذه، هنا عمرت la poche هذيك بالشونتي، وشوفوا كيفاه بديت نخدم. voilà بديت نحط، نخليكم على الفيديو هنا. وهنا بعد ما حشيتو كلش، الكيك تاعكم لازم تحطوه directement في الفريجيدير باه يشد روحو، وتقدروا من بعد تغلفوه من برا. انا لقيت صعوبة parce que خدمته في الدقيقة 90. voilà هنا نروح نوجد معاكم الفراش اللي راح نفرشو. كنت رحت جبت حوايجي تاع جهازي، كاين بزاف حوايج لدوك ما فرشتهمش، الفراشات هذو الجدد كاين اللي فرشتهم وكاين اللي مازال. هاي لكم هذا حنفرش هذا الاحمر، هاوليكم هادو الزوج كنت انا خدمتهم، انا اللي خيطتهم. شوفوا ال parure de drap هذا كيفاه جاي، هاوليكم درتو simple. راهو كان tendance ومازال tendance، دوكا راهم دارو حتى في الكاشكوات. هاي ليكم هنا بعد ما فرشتو، imaginez هنا normal تبان لي درتو جوية 10 ولا، l'essentiel ما ننساش عيد زواجي هذا كيفاه فات، يعني لا غالب كنت شوية مريضه وكلش. الحمد لله. المهم درت شوية اجواء، المهم المشاركة وخلاص. هاي ليكم واش تعطيني رايكم، ان شاء الله تعجبكم. وهنا كنت كسرت القاعدة تاع لازم نلبس الاحمر، انا هنا لبست الاخضر، هيا خضرة باذن الله. هاي ليكم هنا voilà، ان شاء الله يعجبكم la vidéo هذا، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتدعموني باش تكبر la chaîne تاعي ونولي نتحمس باش ن partager. انا كي ما لقاش تفاعل بزاف وكان ما نحبش ن partager، راني مصوره وكلش، وعلى بالكم بلي المونتاج واعر وصعيب. هيا شوية تشجيعات، شوية حب، وشوية شوي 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 من كل حاجة وخلاص. هيا باش نولي ديما ن partager معاكم. والمرة الجاية ان شاء الله نحط لكم la chaîne تاعي خاصة بالخياطه اللي حابين يتعلموا، ن partager معاكم واش كنت partager في la chaîne هذه في الاول. voilà خليكم معايا la vidéo وتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله. bye bye. بتحكي بتحلف عنايا السنين، يا سبب فرحتي.